السلام عليكم اعزائي التلاميذ، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. في هذا الفيديو غادي نكملوا على التصحيح ديال الكونكور ايزام. كنت عملت معكم ليكزارسيس الثاني، غادي نكمل معكم ليكزارسيس الاول. ليكزارسيس الثالث كيخص لي بوندول وغالبا ما يكونش في لو كونكور، دونك كونسونطراو على ليكزارسيس الاول والثاني. انا غادي نعمل لكم ليكزارسيس الاول. قبل ما نبدا كنبغي نشكركم على التعاليق ديالكم، يعني التعاليق ديالكم هو اللي كيحفزوني دائما انني نكمل معكم. راه فريمون كنكون جالس كنشوف شي تعليق كيحفزني، كنوض كنجيب ورقه وستيلو كنبدا نصور في الفيديو باش نكون معكم صريح. دونك الا بغيتو، خصوصا الناس ليزام اللي غادي يدوزو هاد السبت، بغيتو فيديوهات اخرين، خليو لي كومونتير كومونتير، وان شاء الله غادي نتفاعل معكم. واللي عنده شي سؤال على انفراد في اي حاجه كتخص توجيه اي حاجه، مرحبا بكم في الانستغرام ديالي. دخلوا عندي الانستغرام، خلي لي ميساج وغادي نجاوبك صافي. كنفضل الانستغرام لان الفيسبوك كيكون شحال ميساج بارفوا ما كنجاوبش كلشي، مي انستغرام عندي فيه دونك صيفطوا لي ميساج، راه كنجاوب شحال من واحد، كنتفاهم مع شحال من واحد. خلي لي اوديو، خلي لي فيديو، اي حاجه قدرت عليا غادي نجاوبك. دونك بداو على بركه الله. ليكزارسيس الاول اللي كان في الشوت ليبر، اللي كان عفوا في الشوت فيرتيكال، اللي خاضعه واحد الكوتو، خاضعه البوا ديالها دو فورس، يعني البوا ديالها، وخاضعه عاوتاني القوه ديال الاحتكاك اللي هي اف. نشوفوا قالك اون غوت دو de masse M tombe en chute libre sous l'effet de son poids. ياك la résistance de l'air est proportionnelle à la vitesse v et l'on pose F égale KV. Attaque l'expression de KV, on désigne par K le coefficient de frottement. نورمالمون هنايا كاين واحد الخلط. علاش؟ لان نورمالمون حنا اللي قرينا في الباك الاخوان، هو كاين قرينا جوج دروس. كاين شوت ليبر اللي كيكون هاد لا ماس هادي كتكون خاضعه غير البوا ديالها سون بوا، فوالا. وكاينه شوت فيرتيكال اللي كنخضعوا فيها كيكون الجسم ديالها خاضع البوا ديالو والفرص ديال الفروطمون، وعاد زيد عليه الى عاد زيد عليه الا كان مثلا فلويد راه كيكون خاضع لدافعه ارخميدس. هنا كان الاصح انهم يقولوا شيت ليبر لان كاين فرص فروطمون، كان الاحسن يقولوا اون شيت فيرتيكال. فوالا. دابا الكيستيون الاولى طرحوا علينا لا فيتاس ماكسيمال في ماكس اتانت بار لا غوت اي. دابا باش نشوفوا السيتوياسيون طرحوا علينا دابا لا فيتاس ماكسيمال. شوف هاد الكيستيون الاولى الثانيه وعندك الثالثه غادي نضربهم في دقيقه كاع، ما دغيا. علاش؟ لان نورمالمون خصهم يكونوا معروفين. شوف اجي نشوفوا دابا عندي انا هنا واحد الكوتو، انا عندي لاكس او اكس، هي او اكس، واحد فيكتور يونيتير اي باغ اكزومبل. هنا واحد الكوتو هابطه، دونك فوالا عندي الموفمون ديالها اللي خاضعه لدو فورس. الفورس الاولى هي ديال الاحتكاك اللي هي اف، فوالا. وعندي الفورس الثانيه اللي هي البوا، الوزن ديال هاد الكوتو اللي هو هكا، دونك بي. دونك هنايا غادي نجيو الكيسيون الاولى. طرح لي قال لي لا فيتيس ماكسيمال في ماكس اتانت باغ لا غوتو اي. شناهي؟ كاين اللي غيكون حافظها من الكور باقي عاقل عليه في شوت فيرتيكال، غادي يحط له في زيرو ولا لا فيتيس ليميت ولا لا فيتيس ماكسيمال هي ام جي سور كا. كاين اللي غادي تمشي ديريكتومون. هو اصلا السؤال الثاني طلب منك ليكواسيون ديفيرونسيال. حتى صاحبي الواد نيوتن عندك، الواد نيوتن الساعه شنو عندك؟ يقول لك عندك دو فورس بي زائد هذه الفروتمون اف كتساوي ام ا لاكسيليراسيون. دونك فوالا وعمل الاسقاط لهاد بي سولون او اكس، دونك هي ام جي. اف العكس ديال او اكس، دونك غتكون موان اف اللي هي شحال عطاها لك، هي كا في، ها هي كا في، دونك موان كا في كتساوي ام دي في سور دي تي. واجي هنايا ملي غادي تكون انت باغي الفيتاس ماكسيمال، ياك الفيتاس ماكسيمال ملي غادي نعوض انا فيتاس ماكسيمال ديريفي ديال الفيتاس ماكسيمال غتكون كتساوي زيرو لانها كونستانت، دونك كتساوي زيرو. دونك هادشي هذا فيتاس ماكسيمال غادي ندي هادشي لين، دونك غادي تبقى لي هي ام جي سور كا ديريكتومون. الفيتاس ماكسيمال هي ام جي سور كا بكل سهوله، هي بي. Question الثانية appliquer le principe fondamental de la dynamique à la goutte d'eau on déduire l'équation différentielle de mouvement. اللي اصلا اللي عملنا هي هادي، دونك غادي نكملو عليها باش نعطيو ليكواسيون ديفيرونسيال. دونك ليكواسيون ديفيرونسيال الكيسيون الثانيه غادي نكملو نفس الخدمه. دونك هي ام تي في، غادي نجيب هادي عندي هادشي هذا لين ام تي في سور تي تي زائد كا في ناقص ام جي كتساوي زيرو. غادي نجي نشوف هنايا ناقص ام جي، فوالا غادي نلقاها هي
بلس كا في موان ام جي. دونك هي سي هي اللي صحيحه. دونك نمشيو لكيسيون 3. كيسيون 3 بلاتي شويه هنايا غادي نبداو بشويه د المعقول. قالك دوني لا سوليسيون في دو تي دو ليكواسيون ديفيرونسيي دو لا كيسيون جوج اون كونسيديرون كان انستون تي تيغال ا زيرو لا فيتاس اي نول. هنايا عندي جوج طرق. واحد الطرق غادي واحد الطريقه الاولى غادي تحلها بداك الشيء بالقاعده بشويه عليك غادي تعطل. كاين الطريقه الثانيه خفن زربن. غادي نمشي نشوفو كيسيون 3. الطريقه الاولى ميثود 1. لا بروميير ميثود شنو هي شنو غادي تعمل فيها؟ الميثود الاولى الاخ ديالي شنو عندك ليكواسيون ديفيرونسيال. هذه ليكواسيون ديفيرونسيال بروميير اوردر يعني الدرجه الاولى اللي فيها ديريفي ديال الفونكسيون والفونكسيون. يعني السوليسيون ديالها كيف ما قريتو في السيركوي ار سي باش كنتو كتجبدو مثلا يو سي دو تي كتساوي او عامل 1 موان اكسبونونسيال موان تي سور طو. راه كنتو كتعملوا واحد السوليسيون كتبروبوزيوها كتعمل يو سي دو تي كتساوي ا اكسبونونسيال موان ان تي بلس فوالا دوك لا ميم شوز. غادي نعمل هنايا في دو تي واحد السوليسيون هنايا ستاندار اللي هي ا اكسبونونسيال موان الفا تي بلس بي صافي. وغادي نعوض هنايا في الديريفي طق غادي نكمل معاكم فوالا غادي نكمل معاكم. غادي نعوض هنايا دونك على بركه الله نبدا نعوض. دونك هادي في دونك دي في سور دي تي دي في سور دي تي شنو غادي تساوي لي هي موان ا الفا اكسبونونسيال موان الفا تي ياك. دونك هادو اللي خصني نمشي نعوضو من هنا. دونك عندي هنا في ليكواسيون ديفيرونسيال ديالي عندي ام مزيان ام مضروبه في دي في سور دي تي اللي هي موان ا الفا اكسبونونسيال موان الفا تي زائد كا اجي كا في دونك كا في دونك كا ا كا عامل ا اكسبونونسيال موان الفا تي بلس بي موان ام جي كتساوي زيرو. اجي هنايا نديفلوبي الحساب ديالي ا الفا اكسبونونسيال موان الفا تي زائد هنا غادي نشرك ا اكسبونونسيال موان الفا تي بلس كا بي موان ام جي كتساوي زيرو. مزيان. دونك هنا نعمل باكسبونونسيال نعمل با اكسبونونسيال موان الفا تي ا اكسبونونسيال موان الفا تي عامل شنو هنايا ا اكسبونونسيال موان ام الفا زائد كا كتساوي ندير لي انا هادشي ام جي موان كا بي صافي. دابا شنو عندي هنايا عندي هادي كونستانت وهادي كونستانت فوالا. يعني عندي واحد الفاريابل كتغير اون فونكسيون دو طون مضروبه في كونستانت وكتعطيني كونستانت. يعني هاد ليكواسيون هادي ما كتكون بوسيبل الا كان هادي كيساوي زيرو وهادي كيساوي زيرو. كنجي كنعمل السيستيم ديالي هنايا موان ام الفا بلس كا كتساوي زيرو و ام جي موان كا بي كتساوي زيرو. دونك هنايا اشحال كتساوي لي انا باغي شنو باغي الفا و ا و بي. دونك هنايا غادي نجبد بي كتساوي لي ام جي سور كا وهنا غادي نجبد الفا اللي كتساوي لي الفا بكل بساطه كتساوي لي هي كا سور ام كا سور ام. ولكن هنا ملي كنمشي لي سوليسيون ما كنجبرش الفا كا سور ام كنجبر جي سور في ام. راه كا سور ام هي جي سور في ام. علاش؟ لان كتساوي جي سور في ام. علاش؟ لان عوض في ام شحال خرجت لنا هي ام جي سور كا. دونك جي على ام جي سور كا كطلع الفوق دونك جي كيمشي مع جي دونك هي كا سور ام. دونك جي سور في ام كتساوي كا سور ام. دونك بلاتي دونك بي دونك خرجت بي و الفا. دونك السوليسيون ديالي انا كتكتب على هذا الشكل باش نكونوا واضحين اجي نشوفوا معايا. دونك السوليسيون ديالي كتكتب على هذا الشكل ا اكسبونونسيال باقي خصني ا. دونك انا عندي في دو تي كتساوي لي ا اكسبونونسيال موان الفا شحال هي قلنا هي جي تي سور في ام بلس بي اللي هي ام جي سور كا. دونك هنايا عطاني واحد الكونديسيون في انيسيال اللي غادي نخدم بها لا فيتيس ان انستون تي كتساوي زيرو اي نول. دونك في تي تيكال زيرو كتساوي زيرو كتساوي عملت تي كتساوي زيرو اكسبونونسيال زيرو واحد دونك ا بلس ام جي سور كا. دونك هنايا بكل بساطه كنخرج بان ا هي موان ام جي سور كا. مزيان. دابا خرجت ا دونك غادي نعوض في ا موان ام جي سور كا. دونك غتبقى لي في دو تي كتساوي عفوا غادي نعوض هنايا ا بموان ام جي سور كا وغادي نعوض دونك غادي تبقى لي ام جي سور كا عامل الواحد ناقص اكسبونونسيال موان جي تي سور في ان. فوالا ام جي سور كا. غادي نمشي نشوف لي سوليسيون. هاد ام جي سور كا هي فيتاس ماكسيمال هي في ام. دونك هي هادي اللي صحيحه. هادي الطريقه الاولى. الطريقه الاولى شويه طويله خصك تبوزي ديك ليكواسيون تبقى ماشي بشويه
ليكواسيون الثانيه هي سهله عليها شويه. شناهي؟ حنا كنعرفوا ميثود 2 هادي ديال الناس عاوتاني اللي كيطيروها في السماء. شوف عندي انا شنو عارفين حنا؟ كنعرفوا بان لا فيتيس في هاد الدرس هذا الشيت فيرتيكال كيفاش كتكون غادي تزايدي سو فورم اكسبونونسيال. دونك في اون فونكسيون دو طون هي واحد الفونكسيون التزايديه كتمشي حتى لواحد فيتاس ليميت اللي هي فيتاس ماكسيمال هي اللي خرجنا هنا هي ام جي سور كا. دونك هادي واحد الداله كيفاش عملت تزايديه. يعني انا ليكسبريسيون ديال في يعني ديريفيت في بارابور تي تي خصها تكون اكبر قطعا من الصفر يعني نزل الماط. يعني هنايا هادشي اللي عاطيني هنايا في السوليسيون راه الا ديريفيت هادي بارابور لو طون عندي الموا مع الموا يعطيني بلس يعني بوزيتيف يعني تزايديه هادي مزيانه. دونك في هادي لا ديريفيتا بارابور تي يعني موا مع البلس عطيني موا هادي راه تناقصيه يعني هادي ا اليميني لا ميم شوز هنا بلس مع الموا يعطيني هنا تناقصي داله تناقصي يعني حتى هادي ا اليميني وكتمشي ديريكتومون كتعمل ا صافي. دونك ا هي اللي مسلكه لك التعاون مزيان. دابا الميثود الثانيه دابا غادي نمشيو الميثود الكيسيون 4 نمشيو نشوفو الكيسيون 4 شنو قالوا لنا فيها. كيسيون 4 قالك déterminer l'expression donnant la distance parcourue x de t depuis le début de la chute où la position initiale et la vitesse initiale sont nulles. Voilà. دابا هنا شنو عطانا واحد التعبير بغا هو اصلا التعبير ديال اكس دو تي شحال كتساوي. دونك هذا هو السؤال اللي غادي نحاولوا نجاوبوا عليه. باش نجاوبوا على هذا السؤال شنو خصنا نعرفوا؟ عندنا اكس دو تي دونك في كتساوي دي دو اكس بلاتي باش تشوفوا معايا مزيان دي دو اكس سور دي تي. دونك هنا اكس كتساوي لانتيغرال في دي تي. مزيان عندي انا ليكسبريسيون ديال في ليكسبريسيون ديال في اللي خرجت هنايا هي في كتساوي في ام طنط. دونك غادي نجي نعوضها ونعمل لانتيغرال. دونك هنايا اكس دو تي كتساوي لي لانتيغرال ديال في ماكس 1 موان اكسبونونسيال موان جي تي سور في ام هنا دي دو تي. مزيان دونك الاخوان غادي نشر وغادي دونك اكس دو تي كتساوي لي دونك ديريكتومون غادي تعمل لانتيغرال ديالك راه هذا عندك في ام دونك هي في ام تي وكتبقى لك موان في ام اكسبونونسيال دونك غادي تجيك هي تو سامبلومون بلس في ام كاري سور جي اكسبونونسيال موان جي تي سور في ام. هنايا دابا حنا خرجت لنا هاد ليكسبريسيون فيها تي ياك اكس اون فونكسيون دو تي ولكن هنايا الاخوان الا لاحظتوا معايا انا ما عنديش اكس دو تي دونك كاينه في. دونك كيفاش غادي نعمل؟ غادي نرجع ليكسبريسيون ديال في ديالي عندي في هي هادي دونك في ديالي هي هادي غادي نعمل في دونك بحال اللي غادي نعمل ليكسبريسيون ديال تي اون فونكسيون دو في باش نعوضها هنايا. دونك عندي انا في كتساوي لي في ام ناقص في ام اكسبونونسيال موان جي تي سور في ام. تبع معايا مزيان. دونك هنايا غادي نعمل في موان في ام سور في ام كتساوي اكسبونونسيال موان جي تي سور في ام. دونك هنايا الا عملت قلبت اكسبونونسيال جي تي سور في ام كتساوي لي في ام على في موان في ام. مزيان دونك في هادي في سور في ام. دونك هادي في ام دونك في اتونسيون هنايا وقيلا غلطت في شي حاجه بلاتي نفيريفي في موان في ام في موان في ام دونك راه غلطت جو بونس فوالا راه نسيت هنايا الموا غادي تبقى هي الموا دونك سور في ام. دونك الاكسبونونسيال بلس غادي تجيني هنا في ام موان في ام موان في غادي تجيني هنا في ام موان في لان هادي خصها تكون ضروري بوزيتيف. حنا كنعرفوا في راه ديما غادي تكون صغيره من الفيتاس ماكسيمال دونك هادي راه صغيره كبر زيرو كبر قطعه من زيرو باش ندخل الالين فوالا لان راه عندي هنا في السوليسيون راه فيها الالين. دونك هنايا غادي نعمل جي تي سور في ام اش كتساوي لي كتساوي الالين ديال في ام على في ام موان في. دونك تي كتساوي هي جي هي في ام سور جي الان ديال في ام سور في ام موان في. مزيان دونك باش غادي نمشي نعوض هنايا تي اشنو غتعطيني اكس دو تي؟ غتعطيني اكس دو تي
غتعطيني في ام في تي. دونك في ام او كاري سور جي الين ديال في ام على في ام موان في. مزيان. زائد هي زائد في ام او كاري سور جي اكسبونونسيال. صافي دابا عوضت تي. دابا بقات لي هادي زائد في ام او كاري سور جي اكسبونونسيال موان جي تي سور في ام. نكمل نحاول نكمل هنايا. دونك هنايا غادي تخلق لي واحد المشكل. علاش ما تخرجليش بحال اللي عندهم تما؟ دونك غادي تكون ريبونس هي دي. علاش؟ وتبع معايا مزيان. دابا انا عندي اكس دو تي، عندي هاد في ام. دابا هنايا هادي راه خرجت هي في ام سور جي في ام كاري سور جي الين. هادي راه خرجات، بقات لي هاد بليس في ام سور في. يعني خصني نبين في هنايا. باش نبين في انا عندي كيف ما قلت لكم في كتساوي لي شنو؟ في كتساوي لي هي في ماكس 1 موان اكسبونونسيال موان جي تي سور في ام. ياك؟ يعني الا بغيت انا ليكسبرسيون ديال في اش كتساوي؟ دونك انا عندي هنايا خصني في ام ونضرب في هادشي هذا. انا ما عنديش هادشي. شنو عندي هنايا؟ شنو اللي خرج لي؟ دونك شنو هو الحل؟ الحل هو غادي نجبد هاد في ام في الاكسبونونسيال شحال كتساوي. غادي نشرح. دونك في كتساوي في ام موان في ام اكسبونونسيال موان جي تي سور في ام. دونك في ام اكسبونونسيال موان جي تي سور في ام كتساوي لي هي في ام موان في. فوالا. دونك انا غادي نعوضها هنايا في ام سور في. دونك غادي تجيني اكس دو تي ليكسبرسيون اللي صحيحه. اكس دو تي هي في ام او كاري سور شي الين عفوا ديال في ام سور في ام موان في. اتون هنا قلنا هاد في ام في هادي في اكسبونونسيال غادي نعوضها بهادشي. دونك هي في ام غتبقى لي واحد في ام مضروبه في ام موان في سور جي. دونك اكس دو تي غادي تبقى لي هي هادي. ياك؟ هادي راه زائد في ام او كاري سور جي ناقص في ام في سور جي. فوالا. انا في ام سور جي. صافي. وباش كنمشيو نفيريفيو هاد ليكسبرسيون هادي ما كنجبروها حتى فشي وحده. دونك في ام موان في ام سور جي في موان في ام سور في جي. فوالا. اتون دونك فوالا دونك ليكسبرسيون الصحيحه راه بانت. دونك هنا بقات الموان. دونك اكس دو تي كتساوي في ام او كاري باش نكونوا واضحين جي الان ديال في ام سور في ام موان في بلوس في ام سور جي في ام او كاري سور جي موان في ام سور جي في. دابا فين هما لي فاريابل اللي اون فونكسيون دو طون؟ عندك هذا في ياك؟ وعندك هادي راه هي فيها في. هادي ما فيهاش في. هادي سي اون كونستانت في ام او كاري سور جي. وانا اللي عندي هنايا قال لي راه الفيتاس انيسيال و بوزيسيون انيسيال سون نول. دونك انا باش كنعمل اكس اتي كتساوي زيرو خاصها تخرج لي زيرو. ولكن انا ملي كنعوض هنا في بزيرو دونك هادي في زيرو غتمشي زيرو نورمالمون. علاش؟ لان هي في عوض في بزيرو غادي كتمشي وعوض في بزيرو كتبقى الفيتاس ماكسيمم فيتاس كيبقى الايلاند واحد. دونك هي زيرو. دونك اكس اتي كتساوي زيرو كتبقى لي هي في ام او كاري سور جي. وراه هي لا. لان علاش؟ قال لك هنا الكونديسيون ديالو بوزيسيون انيسيال سون نول هي الفيتاس انيسيال. دونك هادي كتساوي زيرو. دونك هاد لا كونستانت كتمشي. دونك اللي كتبقى لي هي هادي موان في ام سور جي في ام في سور جي. دونك هي هادي attends VM sur G et ديال VM sur VM moins VM au carré. donc هي فوالا. دونك هي بي هي اللي صحيحه. مزيان سيدي. دونك صافي. دابا اللي بقى لنا ساهل. كيسيون 5 ديتيرميني ليكسبرسيون دو اكس دو تي اون كونسيديرون VM هي هادشي هذا سي فاصيل جوج متر بار سكوند. دونك راه كيبقى لك داكشي جد ساهل. غادي تعوض. عندك هاد ليكسبرسيون عندك في ام هي 0.2 غادي تقسم او كاري جي عندك هي 10. دونك غتبقى لك 1 على 250. هادي حاجه باينه. عندك في ام مع في ام موان
موان دونك 0.2 على 0.2 موان في، دونك كتعمل 0.2 غتبقى لك 5 في اكزاكتومون، تبقى 5 في، وهنايا غادي تبقى لك على 50. دونك هادي هي اللي تخرج لك صحيحه لا، لان ماشي بلوس الموان. عندي هنا دو د الموان اللي كتخرج لك هادي الوسط كتخرج لك 1 على 1 ناقص 5 في. دونك لان كتعمل ب 0.2 لتحت كتجيك 1 على 0.2 هي 5. دونك هادي ديريكتومون هي اللي صحيحه. Question C, détermine l'expression du temps du t en fonction du temps et en fonction de v et v de t. Donc هادي راه خرجناها، هي هاد l'expression اللي خرجنا du temps راه ديجا خدمنا بها. هي هادي في ام سور جي ال ديال في ام سور في ام موان في، اصلا هي اللي خدمنا بها. وكتبقى الكيسيون 7 هي calculer le temps t au bout duquel la vitesse v atteint 0.9 في ام. صافي غادي تعوض في ب 0.9 في ام، غيبقى خصك تعرف الين د 10 شحال كتساوي، خصك ضروري تكون عارفها. و في ام سور جي راه عندك في ام ملي كتخدم ب 0.2 و جي راه 10 وكتخرج لك 0.046. ونتمنى هذا الفيديو يكون عجبكم. ما تنساوش لي كومونتير ان شاء الله الا بغيتو نتاكتيفا معكم 100%. وحتى الناس اللي كيبريباريو الميديسين وعينوا مع الميديسين يخدموا هاد لي زيكزارسيس هادو ويجبسوا عليهم. ومرحبا بكم في الانستغرام ديالي كيف ما قلت لكم، اي كيسيون مرحبا، وتبارك الله عليكم والله يوفق.